أترون لهذا البحر ما أوسعه؟ وهذه السماء التي فوقه أوسع منه، والكون الذي فوقها أوسع وأوسع، وما زال يتوسع باستمرار، حتى أننا لو حاولنا أن نصل إلى أطراف مجموعتنا الشمسية فقط سنحتاج إلى كل أعمارنا وأعمار أحفادنا. وهذا البحر مليء بالكائنات، ومليء بالكائنات التي هي أدق منها، وكل ما هو واسع فهناك ما هو أوسع منه، وكل ما هو دقيق فهناك ما هو أدق منه. فسبحان الله الواسع اللطيف الظاهر الباطن المحيط بما في السماوات والأرض سبحانه.